السلام عليكم البنات، السلام عليكم الدراري، خوتي كاع الناس اللي متبعيني داخل وخارج المغرب. اكيد الناس اللي كيتبعوني من اي دولة، الجزائر، تونس، ليبيا، كاع الدول العربية، الخليج، اوروبا، فيما كنتم في العالم، مرحبا بكم والف مرحبا. رجعت وبقوة ان شاء الله القناة ديالي، نتمنى انكم تدعموني، نتمنى انكم تكونوا معايا، بارطاجيو لي الفيديو ديالي، حاولوا وقولوا لي واش نستاهل ولا ماشي ولا ما نستاهلش. المهم اللي متبعني وكيجي من تيك توك وانستغرام، انا غبرت من اليوتيوب، والناس اللي غادي يجيو دابا اللي غيتفرجوا فيه اغلبهم كانوا كيشوفوني اما في تيك توك يا اما انستغرام يا اما سناب يا اما ما عليناش. Bien sûr نزيد نعرفكم على راسي. سيف الدين، انا سميتي سيف الدين، نقاش الحناء، اشهر نقاش في المغرب bien sûr، فنان bien sûr. هذه الام ديالي، هذه هي الام ديالي، الله يخليها لي ويطول في عمرها يا ربي، وهذه امكم كذلك. هذه الاسم ديالها مريم، عندها شحال عندها؟ عندها 54 عام ما شاء الله. ما عليناش. انا كنت درت لكم واحد الفيديو في تيك توك وانستغرام، قلت لكم راه ما يكفينيش باش نبارطاجي معكم هادشي كامل، وقلت علاش لا ما نبارطاجيش معكم يعني. المهم انا اليوم كنت مشيت لكارفور باش نتقدى الام ديالي. كنت سمعت واحد الخبر مؤخرا ديال واحد السيدة جات من المحسنين، جات تبرعت لينا بواحد الحاجة اللي هي زوينة، انها فرشت لينا الدار ياك من الاول حتى الاخر، يعني من ال zéro حتى الاخر حتى ال finale. الحمد لله. غتشوفوا التلفازه مورايا، هذه هي التلفازه اللي كانت عندي في البيت، يعني فاش كنا في دار جداتي، هذه هي التلفازه ياك. ونور خدات لي تلفازه كبيرة، دابا نبارطاجيها معاكم. OK، اول حاجة غنبارطاجيها معاكم هي هاد اللعيبة هادي ولا زي ما هادي تقريبا خديناها واقيلا بشي، المهم غالية شوية صراحة الله. Qualité. هانتي اختي هادي الكوكو، هادي بلا صفارة، قالت لي خذها بلا صفارة. انا نقول لكم، نعاود لكم واحد النكتة وواحد القصة بزاف. نضت انا في الصباح قلت لماما ان شاء الله غادي نخرجوا نمشيو لكارفور، انا جهدي 1000 درهم حتى 1500 ما غنفوتهاش، وهذيك 1500 محال، يعني كنا غنمشيو la caisse ونقول لها صافي رجعي داكشي اللي باقي. ما عليناش. انا جالس وعيطت لي انا، قالت لي سيف الدين فين؟ قلت لها انا راني في كارفور. قالت لي اوا هنا كارفور؟ قلت لها هذا اللي هنايا. قالت لي فين ما كنتي انا جاية عندك. قلت لها مرحبا بك. قالت لي انا راه قرأت وكنت باغي ندخل نتفرج فيك في تيك توك ولا في الانستغرام، كنت ديما كندير live مع واحد الوقت محدد اللي كيبدا، المهم كيبدا يا اما مع 11 ديال الليل يا اما مع 10، المهم هذيك الوقيته كنقول ديما صافي بحال هكا. قالت لي انا ما لقيتكش، دخل بغيت نقلب عليك فاش تتفرج ما لقيتكش، ما عليناش. وقالت لي انا جاي عندك دابا. خدينا قطرة، انا تقديت كلشي، بقى لي غير الاساسيات هادو بحال الكوكوت، بحال هاد اللعيبات، هاد المعينات هادو ما خديتهم صراحة، هي اللي زادت خداتهم على هادشي هذا كامل. ما عليناش. هادي هي الكوكوت اللي خديت، اجي تشوفوا هادي هي الكوكوت اللي خديت، قولوا لي بالصحة والراحة. صراحة الله باينة غتكون زوينة، انا متاكد باينة غتكون زوينة. هادي واقيلا كدير هكا ياك، صافي صافي. لا شوية صغيرة، كدورها. انا ما عرفتش الورقة ديال خلي حتى سميتهم. ها هو شوف خديتها انا، هذه ديال فيها بحال الديكور هذا ما غاديش نقيسهم انا، غنحطهم غير ديكور صراحة الله. المهم في حاله يعني واحد نسبه 5% نقدر نستعملهم، واش فهمتيني؟ انا دايرة 100% بين اللي راه ديكور، حاطه ديكور، لان اصلا مع التربية كيقول لك حرام تاكل بهم. وخديت هذا القران هذا لميمتي، عجبها، قالت لي عجبني، خديته ان شاء الله باش تحطوه هنايا في الباب، باش ان شاء الله باش تقرا فيه ياك. وصافي غنبداو في المملحات. يعني لا نبداو في هذا، نبداو في الماء ياك. خديت هذه قراطه بالموس ديالها ياك، وخديت هذا حتى هو عجبوني هادو كيتعلقوا البنات. عرفتي ما عقلتش فين قلتي لي بغيتي كيتعلقوا فيهم. ها هي خوتي فيها كلشي ياك. وهذا ما تحقروش، هذا البلاطو راه غالي، كتسحب لكم. هذا خديته حتى هو، هذا صراحة ما كنتش غناخذو، زادت نور قالت لي الا بغاتو ماماك راه ماما قيا كلشي. خداتو ليا، الله يسهل عليها يا ربي ويفرحها. لازم نحيد هادشي هنايا. وخدينا هاد الطبلة ديال الحليب. اش راه كتقول؟ وخدينا اختي طنجره ديال الحريره، سوبيره سوبيره ديال الحريره. ها انت اختي فيها شحال من، فيها 6 ديال الطباصل. هي هذيك ديالها، فيها هذه المغرفه ديالها، فيها 6 زلايف. ها هي كتجي بحال هكا الطباصل ديالهم. انا متاكدة تعجبكم، انا الذوق ديالي زوين. ها صراحة الله ديال الحريره هذا راه جاب لي وتكبر بكم يعني. يبقى بعدا فاش يحط. صراحة زوينين فيها 6 ديال الطوم اللي عطيهم هاك باقي شي حاجة ديال المهم، شي حاجة ديال الماعن، شي حاجة فيها هادشي. ها هي كل هادو بلاتي ديال الملاحة. المهم هذا من هذا خديتو تا هو هاد ال pack هذا خديتو، فيه سانيكروا، فيه جافيل، فيه هكا ديال هذا ديال الماعن كنحتاجوهم ياك. وهادو حيت البرد في الدار قلت لماما بقاو لبسوا غير هادو صنيدات ديال ميك اب حاجة في الطواليت، هادو تكون في الدار تلبس. المهم هادي ديالي هادي ديال ماما، باقا ديال اختي. فين هي؟ فين هي؟ ديال ماما. المهم خديت لماما واختي بحال بحال ما تخافيش. وخديت ماما خدات هادو، ما عرفتش علاش خداتو. هادو علاش خديتو يا ماما؟ كيتعمروا بالروز ولا السكر ولا السكر، كيدير فيهم السكر. سنيده كيدير فيهم السكر، كيدير فيهم السنيده، كيدير فيهم كلشي. المهم خدات الجاية نجيبو اخرين ونحيدو الطعام. خدات هاد الجوج هادو ما عرفتش علاش خداتهم. ما فائدتكم؟ نقدر ندير فيهم بوبو. الحب الحب اختي، الحب ياك. وخديت خديت حليب الماما كتموت على الحليب، هي قالت لك بغيت سالم، حتى انا كنحتاجو، كنبغي ندير هكا l'avocat وداكشي كنلقاه في الدار. خدينا جوج طاسات هادو، ماما الا بغيت دير فيهم ماما السفوف، ولا بغيت دير فيهم ماما شي لعيبات بحال هكا، المهم الحلوة ولا المهم كيدير فيهم بزاف ديال الحوايج، نتوما راه عارفين بلا ما نشرح. OK دابا نبداو في الماكلة. شوفي شنو تما، شنو كاين تما الطاولة. D'accord خديت هذا، خدينا الخليع دابا نيت غادي نوض نجربو، نوض دابا ناخذ منه شوية، واخا راه شي مرات كيضرني. وخدينا اللحم، خديت انا خديت اللحم، المهم هذا ديال صراحة ديال الطاجين، المهم مريقه ولا شي حاجة. خدينا الكفتة، ها هي كفيته ياك، ال confiture، ال confiture ضروري. عندي الزبدة، خاصني غير عسل. خدينا جولي تا هو هذا، خدينا ديال الطون، هذا غنحتاجو تبغي دير مثلا شي بيتزا ولا تبغي دير مثلا شي حشوه ديال شي لعيبة، انا كندير. وخديت هذا الصديق ديالي بوزلو. وانا خديت هذه. وانا خديت هذه. انا انت خديتي هذه. انا وخديت حتى هذه. تقسمات. انت خديتي هذه. خديتها قبيلة قبل الساعة. انت هاتي. انا اختي ضروري، انا مبلي بهذا المشروب هذا، مبلي. خدينا الصابونه ديالي. هذه هي العطريه. عرفتي شنو؟ انا ما كنبغيش، ما كنبقى نقلبوا على القزبر ومعدنوس، قزبر ومعدنوس، قزبر ومعدنوس، وراه ناخذ هادو. عرفتي راه غاليين، والله حتى غاليين، غير هاد الشويه هذا غالي، ما عرفتش شحال دايرين هادو. قال لك لا قال كثار 36 درهم. دابا نقلب في داك القائمة ديال سميتو هذه ديال ماما، وهذه ديال اليدين، وهذا ديال اليدين. مثلا دخلتي حاجة في الطواليت تغسل يديك ولا شي حاجة. خدينا حتى هذه هي صافي ثانية ولا باقي؟ حيت انا غندير بريوات ان شاء الله غدا باذن الله، وجبت الشعرية الثانية، جبت المهم الشكلاط ليا ولاختي حيت كنبقاو ندابزو، هادي خصنا نعلموهم، خصنا ندير لهم شي ticket. خدينا flan، خدينا جوج فلوات هما، كيري الماما، والقهوة اختي ضرورية، القهوة ضرورية. وتقرا كيما هاد ريسك هذا غادي نشرب هذا، ما بغيتيش هذا، هذاك السكر حبيبي الغالي، حبيبي الغالي. ايوا صافي هكا كنكونوا هادشي اللي درنا. عرفتي علاش كناكل المسكه؟ غتقولي علاش كتاكل المسكه سيف الدين؟ ما كنتوش مرا نقول لك كنحيد بها stress، حيت ما يمكنش واحد stress فيا. تنقول الحمد لله على كل حال، الحمد لله على كل حال. سيري اختي نور، كيما جيتي عندي دائما وابدا، انا بغيت ربي يسهل عليك دنيا واخره، والله يعطيك ما نويتي في خاطرك، والله يسهل عليك اختي، الله يتقبل يا ربي، يتقبل ليك صالح الاعمال ان شاء الله. وان شاء الله ربي يجعل لك ميزان حسناتك يا ربي، والله يخلف عليك. كما جيتي عندي الله يكبر بك، الله يكبر بك، الله يكبر بك. السلام عليكم البنات، هيا تبقاو صدقوا. فيها السالميه. المهم هذا ال vlog هذا فيه بزاف ديال المقتطفات، بزاف ديال اللقطات. كاين نهار الاول، الثاني، الثالث، الرابع. المهم حاولت نجمع لكم كاع اللقطات اللي عندي وحطيت لكم في هذا الفيديو هذا المشتريات ديال الدار فاش دخلت لهاد الدار هذه جديده. المهم غتبعوا حاجة بحاجه، واخا غادي تدوخوا شويه، ولكن راه كلشي زوين، كلشي غادي يعجبكم. وكنحاول نشارك معكم كلشي البنات. وجيت ناخذ حتى، اسمح لي، جيت ناخذ حتى القصريات. غناخذ المهم القصريه ضروري باش تسميتو، باش تقدر تعجن في الدار وداكشي. صاي هادشي اللي كاين عندنا. عندي سميتو، عندي طاجين، عندي كلشي. بقات لي غير قصريه وداك، وديت وحده من هادو البارح. المهم جيت خديت الحلفه وداك الصابون البلدي، وهذه ديال ديت على وديت لابابو، وخديت هذا المجمر هذا باش نشوي فيه الحوت، حيت كيقول لك خصك تدخل الدار خصك تشوي الحوت. البنات انا جيت ناخذ جلال، عرفتي راه كنت غير دايز، قلت للسيد قلت ليه راه ما ناويش، كنت غير دايز بانت لي هاد ال échantillon هذا، حيت انا كنموت على هاد اللوان بحال هكا كيجيو معايا. وهاد اللعيبة هادي قال لي هادي الا بغيتي تاخذ فيها راحتك بزاف. المهم كاين هاد الجليليبه هادي حتى هي راه غيزيد ليا شوية في الطول، حيت جاتني قصيره، انا ما كنبغيش القصير، ما كنبغيش شي حاجة قصيره. صافي هادشي اللي كاين. وقلت ان شاء الله من قدام نبقى نلبس غير الجلالب، حيت هما اللي صراحة الله كيجيوني ساهلين في اللباس، وصاي هادشي اللي كاين. المهم ايوا هذا كاينين هادو وكاينين هادو. هادو لقيت ان شاء الله. وكاين هاد المراية هادي. المهم لقيت هادو خوتي، لقيت هادو دايرين 100 درهم. هادو شحال دايرين؟ هادو 90 درهم. المهم هادو جاوني عاديين صراحة الله، هادو اللي زوينين، ولكن هادو اللي عجبوني انا. ايوا ان شاء الله. المهم انا راه خديت هادو وخديت تريه، وباقي لي جوج تريات، باقي لي شحال؟ باقي لي جوج تريات، وعاد غنزيد واحد اللعيبات غادي نزيدهم في الحيط، غنزيد شي جوج بولات اخرين غير نزيدهم. Leave me, baby. I'm not fucking. This just hurt me. Just think about it. About to hold me. That you don't wanna break. عرفتي شنو، ما كفانيش الوقت، حيت شنو نقول لكم، عندي شي حاجة خصني نقضيها ضروري. المهم خديت كاع داكشي اللي غيخصني، انا غن partager معكم ان شاء الله في الفيديو، وغادي نوريكم حاجة بحاجة ان شاء الله باذن الله. مريم الغزالة الكبيده، الله يسهل عليك يا مريامه، الله يسهل عليك الحبيبة ديالي. هذه cliente ديالي déjà كنت خدمت ليها الحنة وجات ومسكينه وتفكراتني، الله يسهل عليها ويعطيها الخير. المهم تفكراتني بعدا هاد التقضيه هادي ديال واحد جوج سيمانات ولا ثلاثة quand même بعدا، خصوصا هاد رمضان هذا راه نتوما عارفين بقينا كنجريو، خصوصا بقينا كنجريو في الشغل ديال الدار، جيب هادي جيب هادي، ونسينا راسنا، نسينا الماكلة والله القسم. الله يسهل عليك الحبيبة ديالي. وراه قلتها لكم البنات، راه قلت لكم اللي بغات تجي عندي واللي بغات تجي عندي مرحبا بها والف مرحبا، مرحبا بها والف مرحبا. ماشي كرتونة فوق هذا. نهار واحد فاش كنت جيت كنجيب السلعة، حيت انا كلشي خديتو جديد، كلشي خديتو جديد. ايوا هذاك الفرق. واحد كان كيوصل معاهم داكشي، كيهبط معاهم الناموسيات وهذا، ويقول ليه بديت كنصور، ويقول لي اخويا علاش انت كتصور؟ قلت له راه تصاور هما اللي جابوا لي هادشي، واش فهمتيني زعما راه خدمتي هادشي. سوزي عندي سوزي باسله، ويلي فين حطيت سميتها؟ ها هي. D'accord، انا هذه حيت هو فيه البيض والكحل وكاينين فيها اللوينات صراحة الله بزاف، وقلت نلصقها ليه ونشوف شو كيغيدير شو كيغيدير. ناري ناري، هي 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 فرحان بلاتي. ها هي سوزي حبي، ها هي ديالك. غندير فيها شوية ديال الريحة، هذه هي الريحة ديالهم، كناخذها تقريبا دايرة 50 درهم، كتدي لي واحد الشهير ولا المهم كتبقى فيها ريحه زوينة. D'accord، غنلبسها ليه. هو راه كتلبسها ليه المشاش الكلاب اللي بغيتي. نحاول ما نزيرهاش ليه على راسو صراحة، هذه هي جهده. D'accord، ايوا ايوا الله الله ترى فايده ترى فايده وتكره فايده. هاي هاي شوف شوف واش قاجع صراحة، ما قاجعش ولكن غنزيد نرخف عليه شوية اختي. كنخاف يمشي يدابزو ما كيجلسو تيتعرض باش يجرها ليه تخنقو ولا شي حاجة. حتى هي عندها ديالها، حتى هي عندها ديالها. بلاتي نركبها لها. هانتي عندها شوفي يا اختي، ما عرفتش واش كي انا تنظن هكا كيركبوها لهم هكا هكا، حيت دايرين فيها واحد اللعيبة هادي بحال. المهم هاي شوفي اختي، ها هي حبيبي، ها هي راك لابس راك لابس اليوم. هاد الفضي هذا سميتو، هاد الصينية هادي، المهم تنشاركها معكم تنبارطاجي معكم. هادو راهما اللعيبات ديالهم كما شفتوا خوتي. ها هي الوالدة ديالي. كي جاوك زوينين؟ زوين، عندها داكشي زوين، راه داكشي اللي غنرجع عندها. غزال وغزال. خديتي عندها داك النهار هادي؟ لا ما خديتش صراحة الله، خديتهم انا هادو من السوق الصالحين. عندها حتى هادي زوينة ولكن كون كانت كبيرة وطويلة نقدر نحطها في الصاله، نقدر نحطها في الصاله. هادي الفوقانيه شوفها غزالي عندها، شفتي؟ شتيها. المهم البنات هذه هي النهاية ديال هذا الفيديو هذا. انا عارف راسي حطيت لكم بعض اللقطات، ما حطيتش لكم داك الشيء ديال تبراد القلب، ولكن انا راه ما كنتش عوال انني انا ان شاء الله واحد النهار غادي نبدا في اليوتيوب، فكنت كنديرها غير في يد الله لان ما كانش كيكون عندي الوقت نهائيا، وانتم عارفين كنمشي للخدمة كنجي كندير les lives كنترزق الله هكا وهكا، كنحاول نتقاتل مع الوقت. وقلت ان شاء الله الا عجبني اليوتيوب وجلست استقريت فيه وكانوا عندي مشاهدات معقولين والناس اللي عندي كيتابونا وديما الفرح وديما النشاط وديما الضحك، راه اكيد غادي نستمر حتى انايا. واكيد الاستمرارية، واخا يكون كاع بنادم ما كيبغيكش، واخا يكون بنادم كيقول لك ما عرفتش، ديما الطاقة الايجابية البنات، ديما انا كنعطيكم الطاقة الايجابية. انا كنقول لك الحبيبة ديالي الطاقة الايجابية تكون فيك في الدم ديالك في العروق ديالك. ما يعنيش الكبيده ديالي. انا غادي نخلي لكم الراحة ان شاء الله، بقاو على القرص، ملي غنبقى نحط لكم فيديو كل 3 ايام، غنبقى نحط لكم فيديو ان شاء الله باذن الله. ما تنساوش المهم البنات، ما تنساوش انكم ديروا like وديروا شي commentaire يكون طويل وزوين على حقه وطريقه، وعطيوني بعد سميتو، اعطيني بعد اش كيقولوا لكم بعض الاراء ديالكم، مثلا الفيديو كي بغيتي يكون، شنو بغيتي نبقى ندوز لكم في الفيديوهات، شنو بغيتو، واش بغيتو وصفات، واش بغيتو الخروج، واش بغيتو الدار، واش بغيتو الروتين، واش بغيتو فين كنمشي فاش كنخدم نصور لكم، واش بغيتو ان شاء الله اي حاجة، اي حاجة بغيتو. انا راه عندي بزاف د الحوايج، انت غير قولي وانا نطبق لك. ما تنساش ديري like، ما تنساش ديري متابعه، انا عارفك غير دايزه ولكن غشتيني عرفتيني، قلتي بلاتي ديري stop، ديري abonner واجي عندي. OK مرحبا بكم، الف مرحبا، هذه دارك OK، وهذا ال compte ديالك، وهذا اليوتيوب ديالك، وهذا شنقول لك حس به ديالك OK، فراه غتلقاي راحتك 100% والله. واهم حاجة البنات، راه الا بغيتي تعاوني معايا وبغيتي نطلعوا القناة ونكونوا هكا يد وحده، هو ال partage. انا فاش كنقول البنات كنعني بها البنات الصغار الكبار العيالات، وفاش كنقول حبابي وخوتي اكيد كنعني كلشي دراري وبنات. فانا عارف القناة ديالي كيتفرجوا فيا حتى الدراري، مرحبا بكم والف مرحبا. وسمحوا لي الا خرجت ديك الكلمة ديال خوتي خوتي البنات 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 البنات، حيت راه عارفين المحتوى ديالي خاص بالبنات وكتزلق ليا مرة. المهم باش ما نطولش عليكم بالبلابلا، نشوفكم ان شاء الله في فيديو جاي ان شاء الله باذن الله. Bye bye.